مرات انطعن من صاحبه ما اقول اغلس لان شارب ماي من بيته. الله الله نزل لي الملح والملح ما بيصوت وعلى ذرة خزن كتمن وتربيته. طيب نزل الملح الملح ما بيصوت وعلى ذرة خزن كتمن وتربيته. حتى بيقلل والماس قدر الناس ما بد يوم بابك وجه سكيت. وين عجبين ابو انا نسيته ولك دام ما دام قبول الزمن دق قدام ما دام قبول الزمن دق قدام ما دام العشق ذاك العشق وياي ما دام ولك ما دام انا علي انا القهر واحتري ما دام